اليوم شبابنا طالعين للجزيرة وصايدين بالحسين صغيرون، حبوا يهدون لي اياه. انا اشكر الشكر الجزيل لصديقي وعزيزي ورفيق دربي زيوني الحريشاوي على هذه الهدية الجميلة. طبعا هي جميلة جدا بس مفلشة تفليش، ما يخالف، ماكو اشكال. راح نعمل على ترتيبه تعديله بلكي يعني يجي بالتحنيط. مع تحياتي لكم. هذا بعد ما فرخته، هذا الجلد مالته راح نرتبه نعدله الى ان يكتمل ان شاء الله. هاي الخطوة الثانية، صلخ استخراج المخ والعيون واللسان. هذا راح يندم بالزباله كما عهدناكم وعلمناكم بالطريقة السابقة. سير. حاليا نقوم بغسل الفرو مالته شامبو زين عم ينفش هذا الصوف مالته، الشعر مالته. غسل جيد. غسل مضبوط. هيك طلع. اليوم كملنا التسليك مالته، هاي التسليك بشكل متقاطع، لان هنا هاي هنا عنون ما يصير بيه ضره. بس هذا كمل. يلا. بدون حكي؟ عليكم الحصيلة النهائية لهذا الثعلب كانت هاي، يعني على خشبة ركزته ورتبته. تحياتي واشواقي الى صديقنا زيون اللي اهدانا هذا الواوي. وعاد انتم تقييمكم. طبعا انا ما تهمني اذا كانت المشاهدات 2500 3000 4000 يبغى توصل عندي، لكن اللايكات راح قاعد توصل 100 150 200. بس راح اقول لكم شيء واحد، هذا ما يوقف الابداع والانتاج الجديد مال الدرويش. ولمتابعه الدرويش وكل ما هو جديد عليكم زيارة صفحته الشخصية محمد درويش، والى اللقاء.